فلذلك الذي في قلبه الإيمان يستحيل أن يخرب بلده ووطنه أو يتعدى عليه أو يتعدى على الممتلكات فيه أو يتعدى على المسلمين أو يتعدى على مساجدهم أو عبادتهم أو يتعدى على النساء أو الأطفال أو يتعدى على المدارس أو غير ذلك، لأن إيمان المسلم يمنعه أن يفعل هذه الأمور التي هي محرمة في الإسلام، خاصة سفك الدماء والقتل، وأول ما يقضى يوم القيامة في الدماء لشدة حرمة هذا الأمر. فالذي يقتل ويخون ويحرق ويخرب البلد فاعلم أنه ليس بمسلم وليس في قلبه إيمان، لأن حب الأوطان من الإيمان، فاعلم أنه خارجي مجرم كافر حزبي منتهي في الإسلام، وإن كان ينتمي إلى الإسلام مجرد الاسم.